السلام عليكم ويعطيكم العافية. بدي أعطيكم short tutorial عن how to use the LT Spice. وراح نطبق عليها مثال بسيط من الكتاب. طبعا كتابنا اللي هو Integrated Circuit، Digital Integrated Circuits، ومؤلفه اللي هو DeMassa. So in chapter, I believe chapter 3, so it's talking about the RTL circuit with a pull-up. هنعمل simulation. قبل ما نروح نشوف ال simulation، how to do the simulation, how to get the results and extract waveforms and results، بدنا نعرج أول شيء التعريف اللي هو ال LT Spice. شو هو ال LT Spice؟ طبعا في كثير برامج Spice، okay? كثير برامج Spice زي ما حكينا لكم، وال Spice تندرج تحت قائمة ال EDA، Electronic Design Automation Tools. زي ما احنا شايفين هون بقول لك the type of the LT Spice يندرج تحت ال Electronic Design Automation EDA. طبعا Spice زي ما حكينا لكم اختصار كلمة Simulation Program with Integrated Circuit Emphasis. إذا هو مش عشان نعمل PCBs، لكن هو بتعمل انت تبني ال netlist لل component، بتشبكهم مع بعض بحيث انك تزودها لل layout software يعمل لك مواقع ال transistors في ال high level او بتنزل كمان بال low level abstraction. So it was introduced, first introduced في سنة 1999. طبعا ال stable release March، يعني قبل شهر تقريبا 2020، من شركة اسمها طبعا كانت Linear Technology، عشان هيك اسمها LT، okay. LT جاي من ايش؟ Linear Technology. لكن اشترتها منها شركة اسمها Analog Devices. Analog Devices طبعا من كبريات شركات ال ICs في العالم. طبعا وفروها مجاني، اذا هذا is a freeware license، بامكانك تنزله من الموقع اللي زودنا لكم اياه، او ممكن تدور على LT Spice على الانترنت، download and you can get it. You have a version for Windows and there is another version for Mac as well. راح اشرح لكم على ال version تبعت ال Windows، ولو انه عندي ال Mac، لكن حنشرح لكم على version ال Windows لانه الاغلب عندهم Windows operating system. بعض المعلومات عن ال LT Spice من شركة ال Analog. هلا سميناها احنا، هلا اسمي LT Spice Linear Technology سابقا، لكن هلا اشترتها شركة ال Analog Devices. LT Spice provides schematic capture, so it provides a schematic capture, not only the schematic capture. يعني مش انك بس ترسم انت schematic لل circuit, it is to enter an electronic schematic for an electronic circuit. Then you need to an enhanced SPICE type analog circuit simulator, so it provides a simulation as well, circuit simulation. Then you can get the wave form of the output versus the input applied or the applied input signal, okay? So it has it does mainly three main processes. The first one is schematic capture, the second thing is the simulation, and finally viewing the waveform in order to show the results of the simulation. Circuit simulation analysis based on transient, so it does transient analysis, noise analysis, AC, DC, DC transfer characteristic or DC transfer function, DC operating point, all can be performed and plotted, as well as Fourier analysis. It has also Fourier analysis if you need to analyze the circuit in the spectrum domain. LT Spice doesn't integrate printed circuit board, is not for printed circuit board layouts, but it actually it is mainly to provide the netlist in which it can be exported to layout programs. While LT Spice does support simple logic gate simulation, لكن هذا ليس الغرض منه. غرض بيعمل لك simulation for any analog or digital or even mixed signal analysis based on the library that you include. It is used by many users in the fields including the radio frequency electronics, the power electronics, the audio electronics, the digital electronics, and many other. Okay, you can read more about the LT Spice from the Wikipedia. نحب نبدأ أول شيء بشرح بسيط. طبعا أنا بس هيك هذه واجهة بسيطة جدا سريعة جدا، لكن راح نروح مباشرة نطبق تطبيق مباشر كيف نستخدم ال LT Spice. عندي هون طبعا تكبس على الكبسة هاي بتعطيك new schematic، وبعدين تبنى. إذا أول ما تبني البرنامج ما بيكون في أي شيء، اللهم إنه بيطلب منك يا تفتح old design or you start with a new schematic. بعد ما تفتح new schematic you can draw up your circuit and do the analysis that you want. كثير tool bars عندنا. طبعا بدي احكي لكم معلومة كثير مهمة صراحة، احنا بال electronic design automation ما بنحب نستخدم كثير اللي هم الماوس والكبسات هاي، يا ممكن الناس ال unprofessional ممكن they use them، لكن بنحب نستخدم ال hot keys. فمثلا بدي اعمل، انا بدي اعمل cut، بدي اعمل copy، بدي اعمل search، ما بروح بدور بمسك الماوس برفع عند النقطة هاي او النقطة هاي، no. مثلا بدي احط كمان ground، بدي احط label، بدي احط resistor، capacitor، inductor، diode، component، alright. ما بحب استخدم هيك، بدي اعمل move drag. راح تلاقوا شوي بالبداية لانه شوي مش سهل، مش friendly يعني، لكن اذا تعودتوا عليه راح تلاقوه سهل و intuitive. okay، هاي طبعا hot keys زي ما حكيت لكم انا بنهمنا جدا hot keys. بدك تعمل place a new component، بدل ما تروح تكبس على الكبسه هاي، قلنا لكم هاي الكبسة اللي بتعمل new component، بدل ما اكبسها لا بروح بكبس ايش؟ F2. تمام. والله بدي draw a wire mode F3، بدل ما تكبس على ال wiring هاي، تمام، بروح بكبس ايش؟ على ال F3 وهكذا. بدي احط component، اشيل component، بدي draw circles، whatever، كله باستخدام ال hot keys. كيف نوصل لل hot keys؟ بتكبس على الاعدادات هاي، تمام، settings، بعدين بتفتح على ال hot keys، بيطلعوا معك هذه الشاشة. طبعا في بعض مثلا هاي لنفرض هاي ما إلها run simulation، لاحظ انه ما إلها اشي، بامكانك انت تعرف hot key لل run simulation، هي كبسة هذا الزلمة اللي كأنه بركض بيعمل running، right. هاي طبعا hot keys بشكلها اللي ممكن تحب انت تتعامل. هي hot keys من هون بتستخدم control Z لل zoom area، control B بتعمل zoom back، whatever. تضيف capacitor بتحط بس حرف ال C تضيف capacitor، R يضيف resistor، L يضيف inductor، D for diodes، etcetera etcetera. بعض ال comments هون ممكن تحط dot AC، هاي كلهم تحت قائمة ايش؟ ال directives. انت عشان تعمل simulation لازم توجه ال simulator او ال LTspice انه شو يروح يعمل. فانت مثلا بدك تعمل DC analysis، بتقول انا والله بدي اوجهك تروح تعمل ايش؟ DC analysis، alright. هنشوف مع بعض في شغله كثير مهمة هون، اللي متعود على برامج سابقه لاحظ في المنطقة هاي ال suffix للارقام. اذا بدك تحط انت tera اللي هي 10 قوة 12، مثلا 1 tera اوم، 1 في 10 قوة 12، تحط tera T. للجيجا 10 قوة 9 بتحط G. يعني يا بتحط هاي يا بتحط هاي. mega، لاحظ انه mega ما بتحط capital M، لا بتحط MEG، لانك لو حطيت انت بس capital M لحالها حيفهمها ايش؟ ملي. انتبه، right. kilo، etcetera etcetera. ممكن تستخدم كمان كلمة true لل1 و0 لل false. هذا هو المثال اللي حنعمل له simulation. لاحظ اذا بطلب منك تعمل كالتالي، بدنا بقول لك هنا، مش بطلب منك طبعا، هو عامل simulation الكتاب، بقول لك choose the RTL inverter with active pull up اللي هي figure. هذا ال figure لاحظ انه زي ما تعلمنا هو عبارة عن RTL with pull up transistor and pull down او عند ال output capacitor. حنرسم لكم اياه بالضبط زي هيك وحنحط labeling، لكن الكتاب مستعمل هذه اللغة. لاحظ انه هذه اللغة كاتب لك RTL inverter with active pull up، VCC حاطط عند 7 و0. شو معنات الحكي هذا؟ معناته انه شابك عند node. تذكروا ال nodal analysis؟ احنا طبعا في ال SPICE بنحب نستخدم ال nodal analysis اكثر من ال mesh، فانت ما تفكر في ال mesh ابدا، okay، mesh analysis. فعند ال node 7 وبين ال node 7 وبين ال node 0 we have a DC source فولتية قيمتها 5 فولت، تمام. فهون مثلا بقول لك في عندي بدي احط ال input voltage وين موجودة؟ بين ال node رقم 1 وال node رقم 0. فإذا بتفهم ان ال node رقم 0 هو ال ground، هو عبارة عن DC source بيبدا ال initial value له 0 فولت، او بالاحرى يعني لازم ياخذ فولتيه، بتعطيه انت 0 فولت في ال DC، لكن هو عبارة عن pulse. ال initial value له 0 فولت، وال high value له ايش؟ 5 فولت، وهذا ال delay time له 0 nanosecond. عندك ال T rise 10 nanosecond وال T fall 10 nanosecond. ال T on بيشتغل عند ال 200 nanosecond، والزمن الدورة كلياتها T تساوينا 200 nanosecond. أنا طبعا حوريكم هاي كلها بنعملها، مش ضروري إنه ندخل هذا الحكي بإيدينا، ممكن يفتح معي إيش؟ واجهة تفاعلية وتقدر تعرف هذول ببساطة. وهذول عبارة عن إيش؟ ال transistor ال resistor component values لكل resistor وكل component محطوط. الاشي اللي ممكن انتو هون مش عارفين تعملوا او الاغلب بيسأل عنه، انه كيف بدي احط انا موديل من عندي. انا فتحنا حاب نشوف الترانزستور، في عدة ترانزستورات already حاطينهم على عدة transistors، لكن انا بدي اختار ترانزستور يكون من النوع ال NPN، ال beta له يكون 25، وال capacitance junction capacitance يساوي لنا 2 pico farad لل collector، وال junction capacitance لل emitter يكون 4 pico farad. Alright، هاي حنوريكم كيف بدك تضيفها، الطريقة السليمة لانك تضيف new component، مش بطريقة، لأن لاحظ انه هذا كله عبارة عن زمان، يمكن قديما كان عنده ال SPICE كان كله based on the command، لكن احنا حاليا based on the graphical user interface زي ما حنشوف مع بعض. Okay، حناخد هاي نعملها copy ونوصل لل LTspice ونبدأ نشرح لكم عليه. فرجاء التركيز معي، يعطيكم العافية. طبعا بعد ما نفتح البرنامج، هي الايقونة، بعد ما ننزله بنفتحه. طبعا هذا ال version اللي انا استخدمته هو اخر version ل it is April 2، طبعا installed on April 2 2nd 2020. فهذا اخر version له. بدنا اول شيء بدي طبعا هون هاي الواجهه لسه ما في، هاي واجهه لسه ما عملنا new schematic. تكبس هون بتعمل new schematic او control N بتعمل new schematic. هلا بدنا نضيف components، حكينا لكم بدناش نستخدم احنا الا ال clicks، فبدنا نستخدم new component. اذا بتتذكروا معي شو كانت؟ ايوه اللي هو F2. فهي new component. بدي اختار ترانزستور، عندي كثير transistors NPN. طبعا انا هون بختار عمالي ال category، لسه انا بختار symbol. لاحظ شو كاتبين لك هون، select component symbol. Alright، انا ممكن symbol لمين مثلا؟ والله بدي symbol ل current source، بدي symbol ل diode، بدي symbol PNP transistor. هيك انت بتختار ال symbol ولسه ما بتختار شو نوع الترانزستور. في عندك NPN half، NPN 2، NPN 3، NPN 4. نختار NPN هاي بدون اي اضافات، نقول له okay هاي تمام. هلا طبعا تعمل escape. لاحظ اذا عندي هاي اللي هو الترانزستور، لسه بهيك انا ما اخترت شو نوع الترانزستور. تكبس click يمين بتلاقي بقول لك هو نوع NPN، لكن pick new transistor. بتختار هون تلاقي عندك ال 2N2222، هاي طبعا general purpose transistors ومعظم الترانزستور الشهيرة. هذول زي ما تقول standard، بتلاقيهم فين؟ في ال standard library. لكن بدنا نضيف احنا الترانزستور اللي مطلوب من مواصفات اللي حاطط لي اياها الكتاب، اللي هي هدول. خلينا نكبر هون. اذا هو طالب بالكتاب انه نستخدم ترانزستور بهذه المواصفات اللي هو NPN، beta له 25 يصير فقط هاي المعلومات. فوين بنلاقي هذا؟ وين بتلاقيه انت؟ طبعا اذا انت استخدمت ال default installation things، you can go to document، بعدين تختار ال LT Spice، بعدين تختار library، بعدين في ال library في عندك component، عندك sub، وعندك symbol. ما بدي symbol، انا symbol ماخذه هو ترانزستور من نوع NPN، بدي اخذ ال component. بتيجي بتختار standard، مين standard لل BJT، بتفتحه. طبعا نفتحه ببرنامج ال Notepad، انا مش حاط انه always، افتحه بال Notepad. اها، هي تعريفات الترانزستور، هي 2N2222، هي تعريفاته، beta forward له كذا، ال IKF له كذا، ال XTB، هذول حابين تعرفوا شو هم ال breakdown voltage له. هذا ال breakdown voltage لل forward biased إلها كذا، ال CJC إلها كذا. أنا هذول أنا بس ماخذ فقط CJC و CJE وماخذ البيتا فقط. فخلينا نعرف زي ما هو معرف الطالب الكتاب. اذا تيجي بتعمل edit لهذا ال file ونفتح هذا هون، تكتب هون dot model، dot model، بتسميها ايش؟ هو بنسميها QNPN، QNPN، تمام، من النوع NPN. طبعا افتح قوس، beta forward تساوي لنا 25، CJC تساوي لنا 2 بيكو فرادة. هلا بتحط الزائد، هاي علامة زائد تنحط هون، هاي الزائد تنحط هون عشان انه تنتقل لسطر جديد، لكن انا ما بدي يعني على اساس انه تنتقل لسطر جديد وتكمل من خلال بالزائد هاي، لكن انا ممكن اكمل بنفس السطر. حط CJE تساوي لنا 4 بيكو فرادة، 4 بيكو فرادة، وبنسكر القوس. هيك انتهينا. اذا هيك عرفنا new model اسمه QNPN، بتحب تسميه، حتى ممكن نسميه مثلا manufacturing، مين هو اللي عامل manufacturing؟ نسميه مثلا اللي هو digital electronics course مثلا، ممكن نسميه هيك، تساوي لنا digital electronics course whatever. تعمل save. طبعا لما تطلع انت exit، save it، بعدين بتروح للبرنامج ومش موجود لسه، بدك تعمل refresh. ممكن خلينا نشوف اذا عملنا click يمين ثاني مره وعملنا pick new، اها هي حنلاقي اذا QNPN من النوع ال manufacturer اللي هو digital electronics course، نوع ال NPN، ال VCE. مش معرف هاي الشغلات، انا معرف الشغلات فقط اللي هو طالب الكتاب and they are enough for our simulation في هذه المرحله. فبتقول له okay. اذا هاي اول Q، تمام. هلا بنعمل copy، بدك تعمل duplicate. لاحظ copy control C لهاي، هي عندنا Q2 و control نعمل كمان copy، نعمل هون كمان. فعندنا اذا لو نفتح ال schematic لرسمة الدائرة اللي عندنا اياها، اذا عندنا ترانزستور تحت وترانزستور فوق وترانزستور ثالث. هون طبعا نطلع من ال copy، نمسك drag او move لل component، تكبس عليها كبسة تعمل moving، وهاي فوق. Alright، تمام. هيك صار عندنا، بدنا صار عندنا 3 transistors. هذا اسمه ال QP، اسف، right click، بتحط هون QP نوعه QNPN. بتحب تخليها او بتحب تشيلها، it's up to you. ممكن تيجي هون تعمل تمحيها، ما بدناش لها اسم عشان يطلع زيها بالضبط زي الرسم اللي عندنا اياه هون. وهاي بناخذها بنعملها QO، وهون برضو بدناش اسم، delete، وهون delete. اذا كله right click وبتعمل edit لكل component. هاي QS، تمام. هلا بدنا نضيف resistors. بتحط، ما عليك تحط حرف ال R، R بدون shift. فبتحط بدنا واحد هون، تمام، وبدنا واحد هون، تمام، وفي عندنا واحد افقي، بتعمل control R rotate، بعدين هون كمان واحد، تمام، وفي عندنا كمان واحد هون، تمام. فهيك حطينا ال resistors. بتحب تسميهم وتعطيهم قيم. هذا اسمه RCP، تعمل right click RCP، وقيمته 100 اوم، 100. وهذا عندنا اسمه RC وقيمته 1 كيلو اوم، 1 كيلو. وعندك هاي، عندك هاي اسمها RBP وقيمتها برضو 10 كيلو، 10 كيلو. وعندك هاي RBS وقيمتها 10 كيلو. وعندي RBO وقيمتها، طبعا احنا بدنا نمسك نطلع هاي، بتمسك بتحرك escape، بتحرك هاي كلها. عندي بضل هاي RBB، يا بدنا نحط 10 كيلو اوم. Alright، هلا بدنا اثنين sources، واحد DC source لل VCC وتاني DC source لل VN. تمام، لكن لاحظنا انه ال VN له خصوصية خاصة، لكن قلت لكم انا انتم هلا نختار ال symbol، نختار symbols لمين؟ لل 2 DC sources and 3 grounds. تعالوا نشوف، اذا بتروح كمان F2 وبتختار كلمة voltage، بدي voltage source بغض النظر شو نوع ال voltage، المهم انه ال symbol تاعها voltage. بتحط واحد هون لل VCC وواحد هون لل V input. تمام، وعندي ال ground، عندي واحد ground راح يكون، في عندي ground لهذا الترانزستور، في له ground وله هاي لها ground، وال source لل VCC له كمان ground. تمام، هلا بدنا نشبك بيناتهم، بنختار اللي هو ال wiring او F3، تعمل نشبك هاي مع هون، هلا هون بعدين هون. اذا تشبيكه سهل جدا وبسيط. اهم شيء التشبيك الصراحة، يعني انت لما تعمله run هو راح يشيك لك انه كل ال components هل فعلا مشبكين او في missing ل one of the wiring. هاي مثلا بدك تنزلهم لتحت، ما عليك الا تختار اللي هو ال drag، اظن F8، تختار ال components هاي بتنزلها تحت، بس تكبس عليها بتنزلها تحت، هاي تنزلها. Okay تمام، هاي F8. ترجع تعمل wiring اللي هو ال F3. شايف، ما تعتمد على اللي هو ال icons اللي في ال software. تمام، ضايل عندنا ال ground اللي تحت، وين راح؟ ما حطينا لها هاي ground، كأنه ناقصها. اذا هون ضايل نشبك هون، وضايل نشبك حبة ground عند الترانزستور ال pull down او ال output transistor. هيك خلصنا. ضايل نعرف هدول ال sources. هذا راح نسميه VCC، تسمع إذا VCC value له قديش؟ 5 فولت، نعرف طبعا. بتسميه هون، تكبس على هاي right click، بتصير هاي اسمها ايش؟ VCC. Alright، هيك عرفنا VCC 5 فولت. لكن عندنا ال source اللي هون حنسميه V input، وإلها قيمة هون نحط قيمتها zero مبدئيا. Okay، ولو انه هذا راح يكون ايش حنعرفه زي ما هو معرفه عبارة عن pulse. تمام، هيك صارت عندي الدائرة كاملة. لو نعمل run، بقول لك قبل ما تعمل run انت ايش بدك تعمل؟ انت run the transient analysis، يعني بدك انت signal تطبقها ومع الزمن يورجيك شو ال output، ولا AC analysis ال signal المطبقة عبارة عن AC وممكن تختار different frequencies، ولا DC sweep. هاي DC sweep هي بتساعدنا عشان تطلع ال VTC voltage transfer characteristic، ولا تعمل noise، ولا تعمل DC transfer، ولا تعمل DC operating point. خلينا على هاي اسهل وحده. لاحظ شو بيطلع معي. اذا OP، okay، OP. Alright، ف okay، بقول لك في مشكلة missing the model value for the QO. نرجع نعرف اظن ال models، احنا محينا الموديل، yeah توقعت انه طبعا اعطيها كل واحدة موديل هو QNPN تبع اللي مفترضه الكتاب. Okay، my fault، sorry. Okay، فاذا هلا نعمل run. تمام التمام، عمل run وكله تمام، ما طلع ولا error. هلا بطلع لك هاي الفولتيات عند ايش؟ عند ال node رقم 007، الفولتية هناك 4.72347 فولت. Okay، لما تكون مطبق 0 فولت. وين هاي في فولتية عند ال node 007؟ صدقا انا ما بعرف وين هذا ال node 007. عشان هيك في عندنا خاصية هون اللي هي اسمها ال label net، بدك تحط انت label على كل مكان بتهتم انت قديش الفولتية عنده. فانا بهمني label راح اسميه انا V out. شو نوع ال label؟ طبعا input ولا output port؟ انا بدي اياه output port. بقول لك وين بدك تحطه؟ اذا هون بدي احطه هون، وبعدين بتحط control F 3، اسف، بتطلع F 3 بتطلع معك هاي ال V out. Alright، الان ال characteristics لل switching عندنا، اذا بتتذكروا هاي درسناها في بداية ال lectures، انه عندنا ال delay time اللي هي الوقت اللي بده اياه. هي انا عملت طبعا هاي تعريف انه ال input شو بيطلع output، لكن على نفس ال output في عندي شيء اسمه delay time، في شيء اسمه rise time، في عندي شيء اسمه ال on time، الزمن اللي بيكون فيه هذا بيعمل turning on، الوقت اللي بده اياه يصير turned on. وهون نفس الشيء settling time وال fall time، والزمن اللي بده يصير فيه off. لكن هذا التعريف رجاء ما تلخبط بينه وبين الاشي اللي حنشوفه هلا. بدي اعرف هلا انا pulse، ال pulse هاي في لها initial، لها الفولتية ال initial، فولتية ال on، وعندها T delay اللي هم ال delay times اللي هم ال delay وال settling time، وعندها rise time و fall time. بعدين عندها time on، مش نفس هاي ال time on، رجاء ما نلخبط. شايف هون capital time on، هون small time on. Time on هون الزمن اي قديش الزمن، هو عارف انه هي عبارة عن ال pulse اللي بدك اياها انت، هي كاتب لك pulse عبارة عن digital pulse، ففي زمن بيكون فيها high وفي زمن بيكون فيها low. الزمن اللي بيكون فيها high اللي هي T on قديش بدك اياه، وعلى كامل ال period اللي هي T period قديش كلها بدك اياها على بعض. فتعال نشوف مثلا اللي هو عامله في ال simulation. بقول لك اعمل هون بده يعمل DC sweep. شوف هذول اكثر من operation بده يعملهم. اذا بده يعمل DC sweep لل V input، بيبدا من 0 فولت وبينتهي عند ال 5 فولت بال step تساوي لنا 0.1 فولت. تمام. وشو بده يرسم؟ بده يرسم ال DC، هاي نفس ال source ال DC عند بده يرسم ال DC voltage عند الايش؟ عند ال pin رقم ال node رقم 4. لاحظ ال node رقم 4 بده يرسم ال DC، هاي ال DC analysis عند ال node رقم 4. هاي حنعملها احنا، حنشوف بخطوة واحدة. Okay، هلا بقول لك بدي اعرف انا V input عبارة عن pulse. كيف عرفنا pulse؟ هي شايفين كلمة pulse. تمام، بدنا نعمل pulse. Alright، عند ال node رقم بين ال node 1 وال node 0 اللي اسمها DC، بتبدا ب value تسوي لنا 0 فولت. Okay، شكلها pulse من 0 ل 5 فولت. عندك ال delay time 0 nanosecond، ال rise time 10 nanosecond، ال fall time 10 nanosecond، ال period اللي بيكون فيها on 200 nanosecond، وال period اللي بيكون فيها كاملة 500 nanosecond. خلينا هاي بناء على هاي المعلومات الآن نعبي. إذا بنعمل على هذا ال source، نعمل click يمين. Okay، هل بدك DC؟ No no no، أنا بدي advanced. Alright، advanced شو بدك؟ بدي pulse. إذا هو عرف لحاله من أي node لأي node، ما بدي أكلف حالي زي ما عمل هو في الكتاب. Okay، قديش ال voltage ال initial؟ بدي 0 فولت. قديش ال voltage لما يكون on؟ 5 فولت. قديش ال delay؟ 0. قديش ال rising time؟ بدي اياها 10 nanosecond. وقديش ال fall time؟ برضه 10 nanosecond. وقديش ال T on؟ ال T on كانت 200 نانو، صحيح؟ 200 نانو، وال period كلها 500 نانو. إذا هون 200 nanosecond وهون 500 nanosecond. اعمل okay. فإذا نشوف كيف تعريفه. إذا بيتعرف بإنه pulse blah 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 blah. Alright، هذا بإمكانك أنت تعمل له drag لهاي باستخدام ال F8، تمسك ال pulse بتحطها هيك أزبط. Alright، بقول لك pulse بين ال zero وال five. إذا هذا ال zero node zero، هذا ال zero node رقم 5. Okay، مش زي الكتاب. Okay، طيب شو كمان من المعلومات الموجودة عندنا إياها هون؟ بقول لك اعمل لي DC sweep لل V input بين ال zero والخمسة ب step تساوي 0.1. كيف بدي اعمل هاي؟ بتيجي عند ال run، هلا عمل لك run opt. Alright، بدي اغير انا هاي، click يمين عليها، بتقول له بدي اعمل DC sweep. شو اسم ال source؟ والله ال source اسمه V in. شو type of the sweep؟ linear، start value 0، end value 5، stop value، وقديش ال increment اللي هي 0.1. كل ما كان ال increment اقل كل ما كان ادق، لكن simulation بيطلع اكثر. تحط okay. هلا طلعت معي اللي هي DC V in من 0 بين 0 5، بين 0 فولت وال 5 فولت ب step تساوي 0.1 زي ما هو محطوط هون. okay، هلا بدنا نرسم احنا plot. كيف بدك تعمل plot؟ اذا عملنا هلا، خلي بالمعلومات اللي عندنا اياها هلا، خلينا نعمل run. بس لاحظ انه بده يعمل plot بدا ايش؟ ل DC عند ال node V4. فبنعمل plot وين بدك انت؟ بدي عند ال out هون. okay، اذا هاي شكل ايش هاي؟ هاي شكل ال output versus the.